السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا ويرزقكم ويرزقنا، قولوا آمين. اليوم حنساوي شغلة طيبة وسريعة وتنبسطوا فيها أنتم وأولادكم لكسر صفرة سريع أو مقبلات سريعة. يلا نشوف على بركة الله. بسم الله. حنساوي فطاير بزعتر وبيتزا بالعجينة الجاهزة. فمثل ما شايفين هلا فتحنا أول وحدة، بنتي الله يرضى عليها فتحت لي إياها. هلا بننزلها هون وبنفردهم على ورق تبع إيش؟ الفرن عشان ما نوسخ. إذا نزلت أيوة برافو، هي أول وحدة والثانية عم تفتح. هلا هدول إلهم شايفين إلهم علامات إنه شلون تفتحوهم عن بعضهم. يمكن أسرس هاي العجينة على إيدي. حلوة حلوة. هي أول وحدة، شايفين شلون طلعت؟ هي أول وحدة تحطوها على الورقة هيك وهكذا، تبعدوها عن بعض حوالي سنتيين. فتحة الثانية. شكرا بنتي العزيزة. فمثل ما شايفين طلعناهم من العلب، وهلا هدول بدهنهم زيت زعتر، معلقة بمعلقة، معلقة زعتر لمعلقة زيت، نخلطهم مع بعضهم هيك. أنا على فكرة الزعتر أنا بساويه بالبيت لحالي، وعندي الوصفة حاطكم إياها على اليوتيوب اللي بدها، أطيب من 50,000 مرة من الزعتر بتشوفيه بالسوق. هلا هاي بنحط شوي منها هيك على المنقوشة على العجينة، بندورها من الضلع الصغير للضلع الكبير هيك. شايفين شلون؟ هيك لوس هيك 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 خلصت. تحطوها. هلا بتساوي وحدة ثانية كمان، تدهنوا هيك، تدهنوا ضلع صغير على بقية. خلصت. هي اثنين. هلا للبيتزا هي عندكم الصوص كمان. انا عندي طريقة تحضير الصوص، شوفوها كتير طيبة بتطلع. هاي الصوص هون هلا تحطوا عليها جبنة وبعدين بتلفوها. هاي هيك جبنة، هاي هون جبنة، وهيك جبنة، بتلفوها على بعضها، تحطوها نفس الشي هاي حتى يخلصوا كلهم. الفرن انا حميته على 350 فرنهايت، يعني شي 180 مئوية ل 12 دقيقة. بالنص الوقت لو روض الصينية مثل ما شايفين حطيناهم صنعة تقديم ولا أحلى منه. ريحة بتاخذ العال. بيتزا وزعتر سريع لميع اكسبرس. ان شاء الله تعجبكم، جربوها ببيتكم، تدعونا انتم واولادكم، ويحفظكم ويحفظنا ويامنكم ويامننا كمان. قولوا امين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.